السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت لكم بهذا الفيديو صحي 100% ان شاء الله يا ربي. غنشارك معكم الحميه اللي انا نتبع يوميا والخبز اللي انا كنستعمل في اليوميات ديالي في هذه الايام ديال الريجيم. وصراحه الله هذا الخبز، خبز الشوفان، كيجي واعر بزاف، لذيذ وساهل في التحضير وما تعقدش ليه. صراحه الله مشبع، كتاكلو كتحس براسك غير طريف منه، كتحس براسك ما تطرطق بالشبعه، يعني مشبع بلا قياس. واحد المقادير اللي هما بساطين وساهلين. شي حاجه غنوجدوها للصحيحه ديالنا، صحيه بزاف. يعني نعتنيو بالصحه ديالنا هي الاولى. واللي عندها وزن زائد كطيحي بها اختي الوزن وعلى ضمانه ديالي. استعمليه غير هو في الوجبات ديالك اليوميه ديال الحميه، وان شاء الله يكون الخير. انا طيحت بهذا الخبز هذا تقريبا شهرين، قربت على 22 كيلو ما شاء الله. يعني خص الانسان غير الصبر وربي كيوفق. هادشي اللي كاين. وبالنسبه للخبز انا نوجدو معكم دابا باش كل وحده فيكم تنوض تشجع ودير ريجيم. اللي زايده في الوزن بحالي تزيد دير ريجيم وما غتقنطش منه بهذه الطريقه هذه. والله لا قنطت يا اختي منه نحلف لك بالله، وغتبقاي شبعانه. وهذا الخبز هذا كيشبع وما كيخليش الانسان يجوع نهائيا. كما شفتوا في الفيديو نقول لكم، نذكر لكم المقادير ديالو: 2 كيسان د الشوفان مطحون، ولا الا ما كانش عندكم مطحون ماشي مشكل، يكون عندكم غير الطحن طحن مزيان عملوه هيداك. واحد خماره، ساشيه الخماره ومليحه، وكاس د الماء د العنبه، نفس الكاس اللي عبرت به الشوفان، وكاس الاخر ما عمرش مزيان د الماء. ديروا نتوما كاس ونص د الماء. كاس العنبه اللي عبرت به الشوفان، عبرت به الماء. والسر النجاح ديال هذا الخبز باش يجيكم مقرمش ومزيون وهداك ويتطحن مزيان، خصو يتطحن مزيان مزيان هيدا حتى يولي لنا على هذا الشكل هذا. يتطحن مزيان البنات، وما تخليوهش زعما ضربوا غير ضربه وتوقفوا، خصوصا الا كان ما عندكم ما مطحونش بحال ديالي. الا كنتو غير غتشريوه وتجيبوه نيشان غديروه في هذا الهاشوار ولا في شي خلاط اللي عندكم، يعني خصكم تطحنوه مزيان. انا كنت جبتو شحال هادي وطحنته كان عندي مطحون، داكشي علاش استعملته مطحون. القوام ديال العجينه هي هذه تكون جاريه، ولكن ملي غيرتاح واحد ربع ساعه راه غي يقصح معكم البنات. غير خليوه هيدا جاري وغتخليوه واحد ربع ساعه ضروري. تخليوه يرتاح ربع ساعه. من بعد ما ارتاح ربع ساعه حليت عليه لقيتو بهذا القوام هذا، راه زاد قصح على النوبه الاولى. يعني ضروري تخليوه غير خليوه هيداك جاري وانتوما طيبوا. راه نتوما طيبوا وهو كيقصح. الا شتو قصح لكم بزاف ضيفوا واحد المعلقه د الماء وتخلطوا وانتوما طيبوا. المهم جبت واحد المقله تكون ما هاد اللصق شي، ولا هاد اللصق دهنوها بشويه الزيت، هي بشويه قطعه الزيت دهنوها وملوها للبوطه. النار تكون متوسطه وبداو تقلبوا فيه حتى يطيب، حتى تحسوا به نشف. هو راه ما كيتحمرش البنات، راه ما واخا يبقى تما على البوطه غيتحرق لكم، ولكن التحمر ما غيتحمرش. المهم يتشمع ويطيب صافي، عرفوا راه طايب وتحيدوه على البوطه. اما الا خليتوه راه ما غتحرقوه ما غيطيبش معكم. كما غتشوفوا معايا في الطياب ديالو راه غير كيتشمع، خصكم تحيدوه تحسوا به طاب من داخل ونشف من داخل. بارك عليه. هذاك هو الطياب ديالو. شفتوا انا مشيت جهه البوطه راه بدات هي تحرق بحال هيدا وما يتحمرش، يبقى كيف ما هو ناشف. يجي على هذا الشكل هذا، يجي مزيون وبنين. البنات يجي بنين بزاف. كاينين بعض الاخوات يقول لك راه
الشوفان كيتنفخ وورقه كتطلع من الفوق وورقه من التحت، راكم الصراحه هاد الله هذيك راه غير ما عرفتش كيفاش، ولكن من المستحيل انه يتنفخ بديك الطريقه هذيك ويتحل من الداخل. راه ما حيت الشوفان هو هذا طريقه الطياب ديالو، هو هذا والقوام ديالو هو هذا كيجي، يعني ما كيجيش هيدا كما يقولوا. وهيكا نعمر الساندويتش ديالي، نكتفي غير بهذا الساندويتش هذا يوميا. البيض وهاد الشوفان مع عصير. دابا نشاركوا معكم، خليوا لي غير تفعيل الجرس، ديروا اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم ان شاء الله الفيديوهات ديالي. غنشارك معكم العصير اللي كنشرب مع هذا الساندويتش هذا، كنطيح به الوز ديالي اللي كنت كنوزن 115. دابا الحمد لله راني طيحت تقريبا 22 كيلو غير بهذا الطيط هذا. ونتمنى انني نكون فيتكم والفيديو يكون خفيف ظريف على القلب ديالكم. وهذا هو الفيديو ديالي اليوم، صحي 100%. نشارك معكم ان شاء الله العصير لان نرافقوا مع هذا الساندويتش ان شاء الله مورا هذا الفيديو. خليوا لي تفعيل الجرس باش يوصلكم الفيديو ان شاء الله. وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.